أعزائي المشاهدين متتبع بين سبورتس، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. هذا هو استاد المباراة هنا في مركب مولاي عبد الله، هنا في الرباط، مباراة القطبين، النهائي الافريقي المنتظر المرتقب للاندر 23 او اليو 23 بين المغرب ومصر. الرهان الافريقي هنا في الرباط من اجل اللقب القاري والزعامه الافريقيه بعد ان ضمن الصعود الى اولمبياد باريس. الكاس جاء بها جي اوكوشا، نجم الكره الافريقيه والعالميه، لاعب سابق في باريس سان جيرمان، السوبر جرين جيرز نيجيريا. لحظات وتنطلق القمه، صارت الابطال لمن البطوله؟ هل تعود بها مصر للقاهره وتحتفظ بالتاج ام يختفى المنتخب المغربي للمره الاولى في التاريخ؟ النهائي المنتظر والمرتقب، المنتخب المغربي يلعب بالأربعة 2-3-1 لحراسة المرمى بلعروش، رقم 11 زكريا الوحيدي، رقم 18 عمراوي، 15 المهدي بوكدا للفريق المصراوي. خطيرة جدا والحارس يتألق بلعروش على طريقة الزاكي، على طريق وحقيقة للفراعنة. رسميا 3 منتخبات وصلت للأهداف بين التصفيات والنهايات، ويبدأ مباراة الفاينل وبين الفنانين وبين منتخب مصري. دقيقة 8 في الشوط الأول، النتيجة أصفار والهدف الأول قريب، والكرة إلى ركنية مغربية، ركنية للأسود عن أخطر العشرة. يلعب الكرة إبراهيم عادل الكابيتان، والتسديدة جول. عالمي يا مصري، عالمي عالمي عالمي، حتى له من تمشى، مش ممكن جول عالمي للمنتخب المصري. 1-0. هو شحاتة، هو محمد شحاتة. هل هو شحاتة 17 ومحمود صابر السبعة؟ عودي الصورة، اعطيني الكرة، هات الفرصة. ترجع الكرة الفريق المغربي، يمشي بالكرة زلزولي والبرسا، والصابر يقول له أنا موجود، أنا محمود. الانطلاقة من محمود. المنتخب المصري 10 دقائق رائعة جدا، ذكية برشا. وحكاوا الأولاد في الاستوديو، وأنا نشط لهم الراي أنه خبرة روجيريو يتفوق فيها على عصام كاماكو. خرج الورقة الحمراء بيتر كاماكو الكيني في الدقيقة 16. المنتخب المصري متقدم بهدف ومنقوص عدديا من الزلزولي. يمشي عبد الصمد والدفاع، والكرة ترجع للمنتخب المصري. المنتخب المصري والمرتدات الآن سينظم لا زوريني، 15 حضور و15 مرة. رضا بكراوي جول. التعادل الأسود يعوضون، الأسود يتعاوي جول. التعادل الأسود يعوضون، الأسود يتعادلون. وأول هدف يقبل الحارس حمزة علاء في هذه البطولة بعد تقريب أكثر من 430 دقيقة. أول كرة تدخل مرمى المنتخب المصري، هدف من الفريق الأقوى هجوميا. الزلزولي الخطير والأخطر، زلزول شرعي من أجل الخلاص وتحقيق الكأس، والكرة في ضربة مرمى للحارس حمزة علاء. أرقام الفترة الأولى والشوط الأول، المحاولات في مجموعة. تمشي كرة عمراوي فراعنة من جديد، مراوغة ممتازة خطيرة جدا، يسدد كرة ويربح ركنية، ولكن على يمينه كان ممكن يخرج أحد الرفقاء. يا عادل، إبراهيم عادل كان عنده اوبشن، فما لاعب على يمينه. المنتخب المصري الأفضل في بداية الشوط الثاني، كما هي النتيجة، هي التوغل، هي الانطلاق، هي المراوغة، وهو الخطأ أيضا موجود. فاول للمنتخب المغربي، فاول على حوي. استناني في هذه الكرة، تمشي على القائم الثاني، يلعب الكرة ابراهيم عادل، خطيرة فرصة، والحارس ليستا والشورت ليست واستدعى الأكثر. يمشي بالكرة ابراهيم عادل، خطيرة، والدفاع على بوابة الدخول لمعركة الفينال. على التتويج فما أداء المنتخب المغربي بعيد كل البعد على إمكانياته الحقيقية. كانها كبرت عليه المباراة، كانوا خايف من الإخفاق في الفينال خاصة أمام جمهورك. أخرى
بلال خنوس والدفاع يتصدى. أسامة هوس حط الكرة خطيرة ملعوبة وفيها الكرة الصعبة والدفاع يتصدى والحكم يقول العب والكرة ملعوبة وحده فنيا. زلزولي في منطقة الجزاء الدفاع كرة زلزولي خطيرة جدا. زلزولي والكرة إبراهيم عادل إبراهيم هيما يصب الكرة من اليمين تحت نغمة وانغام سعيد ملاعب يغول. ترجع الكرة المنتخب المصري الانترسام حطوا الوحدة 2 ولكن يرجع للفاول خطأ لوبسيكس من اللاعب. ترجع الكرة ممتازة مغربية عرضية ويخرج من عاش. خلينا نحكيه لمن يعيش. كرة ممتازة والتسديدة ممتازة والهدف الثاني كان قريب. التسديدة من الصابيري في الشوط الثاني أفضل بكثير أو السيباري يا حسرة على الصابير. محاولة البحث على توسيعة ومسكرها أحمد كوكا عاشور. هو جيل 87 هو 95 لأقل من 23 سنة. أسامة حتى الكرة بالصعبة خطيرة جدا الانطلاق كورنير عرضية خطيرة والدفاع بامتياز والعيد يلعب الكرة والدفاع المغربي موجود خطيرة في النهاية ممتازة جدا من المصراوي. الاتاك الثانية اضافي 1-1 ولا 2-1 جول مغربي بالهدف الثاني. الكل انتظر الزلزولي ولكن جاءت القذيفة من القادمين من الخلف. المغرب تخطف البطولة في آخر رداءات الوقت الإضافي.